السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته البنات. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم كما قلت لكم السلسله ان شاء الله ديال العيد الكبير ديال الحلويات. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم واحد الفقاس كيجي زوين بزاف، فقاس بريستيج يعني تحميرة الوجه. نقول لكم ان شاء الله المقادير. عندنا هنايا 4 البيضات، كاس ديال الحليب ما عامرش، يعني قولي نص كاس ديال الحليب، وواحد الكاس ديال سنيده، ونص كاس ديال المزهر، وكاس مخلط ما بين الزبده والزيت، يعني الزبده تكون اكثر من الزيت. والزينه البنات عندنا اللوز وعندنا القرقاع، وغندوز وعندنا بطبيعه الحال القيصه ديال الملحه والطحينه باش غنجمعوا ان شاء الله الفقاس ديالنا، وجوج خماير حمرين. ندوز البنات ندير هادشي في الميكسور ان شاء الله ونطحنو ونرجع معاكم. غنكب كلشي في الميكسور وغنطحنو، يعني البيض والحليب والسنيده والزيت والزبده ومزهر، ونرجع معاكم ان شاء الله. الناس من بعد ما طحنت الخليط ديالنا انا غنكبو في القصريه، وراه درت البنات هنايا شويه ديال الملحه، ضروري شويه ديال الملح، وغنضيف الخميره البنات، وغنضيفو ان شاء الله الطحين. بسم الله، نضيفو البنات الطحين حتى تجمع لينا العجينه. ما تكون قاصحه، ما تكون مطلوقه بزاف، يعني تكون في الماء. دابا نوريكم ان شاء الله القوام ديالها كيفاش غتكون. ما تدلكوش العجينه، يعني غير جمعوا وصافي، ما تدلكوهاش. كيجي هذا الفقاس البنات زوين ومختلف على الفقاس العادي اللي كنديرو دائما. مره كنبرعوا روسنا شويه، منبقاوش دائما نديرو غير الفقاس الاخر. هذا راه كيجي زوين وكيجي يعني يمكن ديروا فيه الفواكه كاملين، ديروا فيه المشماش تقطعوه، ديروا فيه الزبيب، كامل الفواكه الجافه ديروهم فيه، بيستاج، كاجو، تا هو تيجي فيه، كيجي مقوم. هانتوما البنات كيفاش كتجي العجينه ديالنا. ها هي راه ما كتجيش البنات قاصحه بزاف، ما كتجي رطبه بزاف. ها هاد العجينه اللي عندي انا غنقسمها على 4. البنات لما تعرفوش تجيبوا القياس قد باش يجيكم الكميات مقادين، عبروا بالجبانيات كما قلت لكم المره السابقه في الفيديو. قسموهم باش يجيكم قادين، يعني قد هادي. راه ما دلكتوش البنات، هذا راه غير جمعتو صافي، ما دلكتش. يجيكم الكميرات قد واللي عنده الميزان يديروه. حتى راه عندي الميزان، ولكن انا بغيت نوريكم يعني احسن اللي ما عندوش الميزان يدير غير هذا غير جبانيه، وراه كيجيكم قد. هانتوما البنات دابا غنسرحهم وندوز نوريكم ان شاء الله كيفاش. هانتوما البنات من بعد ما سرحت العجينه ديالنا على هذا الشكل هذا، هنا عندي البنات شويه د نسكافيه ولا الكاكاو الا عندكم، دهنوا به، وبيضه كامله، راه بيضه كامله البنات، وخلطوها ودهنوا بها الفقاس ديالكم من الداخل، يعني من هنايا باش يلصق لكم فيه اللوز والكركاع ملي ديروه بحال هكا، ويحيد لينا حتى الزفوره.
صافي البنات. وندوز دابا هنايا اللوز راه مسحته، غندوز نستف اللوز البنات بحال هكا. ندير صف ديال اللوز وصف ديال الكركاع، وانا غاديه حتى نكمل هذا الفقاص ديالي كامل مع الدوره. بحال هكا البنات، راه كيجي زوين، غير جربوه. شويه بيديا بحال هكا باش يثبت لينا مزيان. شدت لينا هاد اللوز والكركاع وغنلفو البنات بحال هاد الطريقه هادي، يعني غنلفو بحال هكا البنات. ونحاولوا نقادوه. وهذيك البلاصه البنات اللي لفيناها اللي تلات لينا هذه غنديروها لتحت. نحاولوا نزيروا من هنا، نجمعوه من هنا البنات، ونكونوا داهنين البنات. نديروا الطاوه فيها الكاغيط اللي ديال الزبده، نديروا في الطاوه ونحطوا فيها هاد الفقاص ديالنا. ونقول لك البنات انا ما عنديش اللوز افيلي، يعني ندهنوا هاد الحربول من هنايا مزيان، هذا ديال الفقاص ندهنوه مزيان ونمردوه في اللوز افيلي. انا ما عنديش، يعني غندهنو غير بالبيض هكا والنسكافيه وغنحطو هكا البنات. غندهنو انا وغنحطو في الطاوه ديالنا اللي فيها الورق ديال الزبده. من الاحسن ديروه في الورق البنات باش ما يلصقش ليكم. وغنكمل البنات كلشي الفقاص اللي عندي على هذا الشكل هكا، ونرجع معكم ان شاء الله نوريكم كيفاش غنطيبوه. هانتوما البنات من بعد ما كملتو يعني لويتهم كاملين، غندخلوا البنات للفران، يعني يكون بارد ما يكونش سخون، يعني غطفيو ليه الفوق وغتشعلوا ليه غير من التحت. وما طيبوش البنات بزاف، لان طيبتوه بزاف غيعذبكم في التقطيع. خصو يكون يبقى شويه ماشي بحال الفقاص الاخر، ما طيبوش بزاف. ونرجع معكم ان شاء الله. من بعد ما خرجنا الفقاص ديالنا من الفران، شديناه البنات ودرناه في جوج ديال البلاستيكات هكايا، غلفناه ولا ديروه في السلوفان باش يعرق مزيان، وخليوه حتى يبرد البنات. وضروري تدخلوا شويه المجمد يشد شويه في راسو باش ملي تكونوا تقطعوه ما يتهرسش لكم ملي فيه الفواكه صاينه. وهانتوما الطياب ديالو البنات نوريكم من هنا، يعني هنا تحمر منه شويه ولكن هنا راه بقى رطب. دابا راه كنت مدخلاه المجمد، ما ملي كديروا ليه بحال هكا من قبل كتدخل يدكم فيه، يعني ما يطيبش بزاف. ها ندوزو ان شاء الله نقطعوه نوريكم كيفاش تقطعوه ان شاء الله. البنات انا راه بديت نقطع، ها هو شفتوا كيفاش كيجي، راه كيجي غزال البنات. ها الشكل ديالو كيجي غزال تبارك الله، راه ما غيتهرس معاكم ما والو ملي ديروه، يعني يجمد شويه. غنوريكم البنات كيفاش تقطعوه بحال الفقاص العادي، غير هذا ما غنميل الموس ما والو، غنخليه هكا، يعني ما غاديش ندير التقطيعه بحال هكا، غنقطع هكا عادي. هانتوما البنات بحال هكا. ها شتيو البنات ملي كيكون يعني مجمد شويه راه ما يتهرس لكم ما والو. هانتوما تشوفوا. هانتوما البنات الفقاص ديالنا كيجي على هذا الشكل هذا. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم واشتركوا في القناه ديالي وتفعلوا الجرس وتفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر البنات. وصدقوني هذا الفقاص راه كيجي غزال ونتمنىكم تجربوه. وشكرا.